اكو موضوع مهم في محافظة البصرة تحديدا، اللي هو موضوع المخدرات. احنا عندنا تعليمات من وكالة استخبارات امن السياحة، تعليمات وجاي نعممها على كل الكوفيات والمطاعم والفنادق. احسن من اعوام السابقة بهواي هسه. يعني هسه صارت اقل شوي الحمد لله والشكر. كان ذي السنوات كلش كثرة صارت هاي السالفة، يعني تطب كل منطقة تلقى هواي بهاي السالفة. هسه الحمد لله والشكر. المواطن البصري اليوم رافض هاي الآفة اللي انتقلت لهم. مرتاحين ومأمنين دام انتم او امثالكم بالمكان سادين، ونتمنى انه تشدون بعد حزمكم عليهم تضربون قد من حديد ان شاء الله. دافع انه شفت ما يعني جاي تتعاقد.